بسم الله وما شاء الله، مقرود تاع الحراير، مقرود يذوب في الفم، مقرود ما شاء الله. شكون اللي ما يشمل يصلح لها المقرود؟ نعطيها الوصفة هذه ناجح 100%. بالنسبة للمقرود هذا انا البنات استعملته عندنا مناسبة ودرته في المناسبة هذه وشاركت معكم الوصفة. تبعوني البنات راح نعطيكم الوصفة. وبالنسبة للمقرود هذا ناجح 100%، واللي ديروها البنات تخلي لي تعلق لي تحت هكا باش تاكدوا من مصداقية الوصفة. اول حاجة البنات انا استعملت دقيق تاع كنزه هذا متوسط، انا شريت تاع كيلو البنات، ما جبتش الشكاره الكبيرة، هذا تاع كيلو. بالدقيق هذا بربي ان شاء الله يصلحك المقرود. استعملت الكيله الاولى، هنا استعملت الكيله الثانية، هنا راح نستعمل الكيله الثالثة. هنا البنات اللي حبت تغربلوني ما حبتش، هنا ماما قالت لي نغربلو، قلت لها normal ماشي مشكل. درت 3 كيلات من الدقيق هذا، وراح نستعمل راح نحط الملح. بالنسبة للملح شوفوا البنات انا قد ما حطيت، وراح نزيد نضيف ايضا زوج حفنات تاع فرينه. بالنسبة للفرينه البنات انا نستعمل الفرينة هكا باش المقروط تاعي ما كان له سما يتشقق لي كي نطيبو. هنا استعملت صمعه مدينة ذوبتها وحطيتها هنا في الكيله تاعي. والبنات ما درت، المهم راكم شفتوا، المهم انا ما عبيتش الكيله بالصمعه، الكيله تاعي كملتها بالزيت. بالنسبة للبنات الزيت نحط حتى توصل الكيله، نخليه هو يبدا يسيح قد قد انا نحبس. نعاود لكم البنات بالك ما فهمتونيش، انا استعملت صمعه مدينة ذوبتها حطيتها في الصحن تاعي. بالنسبة للكيله اللي استعملت بها الدقيق هي اللي كي نستعمل بها الصمعه هذه، وخليت منها حوالي اندما وكملته بالزيت هكا البنات باش يجيني ما شاء الله. هاني استعملت مدينة، هو يبدا يسيح قد قد انا نحبس الزيت تاعي. هنا بالنسبة للمحير شوفوا البنات الرسمي في المحير تاعكم، شفتوا كي تمحروه جيدا يجيكم مقرود ما شاء الله. هنا محرطو البنات حتى يولي لي الدقيق تاعي بيض. هنا الاضاءة تاعي ما بانتش، المهم نتوما كي تخدموه محروه جيدا حتى الدقيق تاعنا يولي بيض. شوفوا انا هنا اللي محرطو جيدا. شوفوا زدت درت زيت دقيق كي شفتو درتو هكا بيدي، كي شفتو تلم عرفت باللي راهو بالبيا. هنا لميتو البنات راح نغطيه نخليه ليلة كاملة، وانتم كيما حبيتو تخليوه ساعتين 3، هذا اختياركم. هنايا شوفوا البنات سما غطيتو خليتو ليلة كاملة. بعد ما خليتو ليلة كاملة هنا راح نضيف له الماء. بالنسبة للماء البنات انا استعملت ما الكيله تاعي شوفوني ما عبيتها عشان درتها نقص ان دوا من الماء، استعملت نص من ماء الزهر ونص من الماء. الكيله تاعي هنا البنات شوفوا ما عبيتهاش. بالنسبة للدقيقه البنات كاين ثاني اللي يشرب كاين اللي ما يشربش. انا هنا استعملت الماء تاعي نحط بشوية ونلم، نحط بشوية ونلم. هنايا انا استعمل الماء تاعي هزيت لي الكيله قد قد ما فضل لي منها حتى شيء. هنا بعد ما درتو في الماء والاخر خليته هكا نخليه يشرب، هو يشرب وحده. شوفوا الكيله تاعي تاع الماء هزيت لي قد قد، استعملت ماء الزهر واستعملت الماء عادي ناقص اندوا من الكيله اللي استعملت بها الدقيق. voilà نتمنى تكونوا فهمتوني جيدا. هنا بعد ما شرب لي الماء تاعي درتو بالطريقة هذه. هنا البنات على بالي الطريقة كامل تعرفوها، المهم انا عطيتكم الوصفة ناجحة 100%. هذه أيضا هذه الطريقة التقليدية أيضا راكم كامل تعرفوها، mais حبيت نصور لكم ونعت لكم، وبربي إن شاء الله بربي إن شاء الله يعني تجيكم وصفة ما شاء الله تجربوها وتخليوا لي التعليق تاعكم الشابة. voilà وهنا حليته بالطريقة هذيك ايضا راكم كامل تعرفوها. هنا البنات حاولوا تحلوه سما متساويين، ما ديروش طرف خشين طرف رقيق. شوفوا هنا كي طبعت البنات لضيت جيدا هكا باش تجيني الرشمه تاعي تجي ما شاء الله. ها لضوا البنات وما تخافوش عادي. شوفوا بالطريقة هذه ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. هنا قسمتو بالطريقة هذه. وهنا راح نعدلو نسويه ايضا. شوفوا. وندلو الموس من التحت بالطريقة هذه البنات هكا، ونحطو في البلاطو تاعي. شوفوا كيفاه جا ما شاء الله، وشهيتكم في الجنة. اذا حبوباتي هذه هي وصفتنا لنهار اليوم. نتمنى الوصفة هذه تعجبكم، ونتمنى تجربوا المقرود، ونتمنى تخليوا لي التعليق تاعكم الشابة. ومقرود ناجح 100% كما قلت لكم البنات، انا هنا استعملته في مناسبة. وما تنسونيش بالدعم تاعكم والاشتراك تاعكم. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.